ايوه انا بطلب منك المينيموم. لا يا فندم مش المينيموم. ستوري لما انا من حقي ثانيه واحده بس، اول ما تقولي لي انا احط ستوري انا مش عايزك اصلا. يعني انا إيه؟ حياتي مش مشاع. لو انت هتحطي ستوري لمجرد ان انا جاي بتقدم لك، او ان ده بوكيه الورد اللي جابه لي فلان، او ان احنا بيتعامل معانا كده، او ان المناسبه الفلانيه احنا بنحتفل بيها، انا مش عايزك اصلا. حقي لا مش حقك يا فندم. يعني لحظه حاجه بس زي كده مش هتخسرك حاجه. لحظه واحده، ما جبت سيره تخسر ولا لا. انا حياتي مش مشاع. عايزه حد لمجرد انك تتباهي بيه على السوشيال ميديا شوفي واحد تاني غيري. وانت ايه اللي هيأذيك في ده؟ ان الناس تتفرج على حياتي. انا حياتي ليها خصوصيه. لو انت مش مدركه ان حياتي ليها خصوصيه فانت ما تستحقيش تدخلي حياتي اصلا. ايه الخصوصيه في كده؟ ما هو الناس تتفرج ليه؟ الناس تتفرج ايه؟ ما كل الموجودين ما صحابنا تقوليليش الناس، وزمايلنا. ما بلاش بقى الناس اللي تتفرج والكلام ده كله. مش ده اللي انا بدور عليه. انا بتكلم في المبدا. الناس تتفرج ليه؟ انا ليه مطلوب مني ان انا اقول للناس بصوا حياتي عامله ايه؟ ما تولع الناس. عشان هو انا بعمل ده لمين؟ عشان انا بنبسط يبقى انت لما كل اللي بعمل انت كده. يبقى انت كل اللي انت محتاجه ان انت تعمليه